زياد الدربالي ال CSS في 8 مباريات يقبل زوز بونتو، شنو السر هذا؟ سر فما حتى سر، معناها كان الخدمة الناس الكل تخدم، عندنا gardien خشين وين نستحقوه ديما موجود، ال défense اللي يلعب ديما يعطي ال plus، ديما يعطي الاضافة للجمعية، والحمد لله موفقين توا بالخدمة بال rendement بال concentration، وفي الاخر خدمة نتاع équipe كاملة، معناها من l'attaquant للاخر الاخر واحد في ال terrain، الناس الكل تدافع مع بعضها، وهذاك هو السر خويا.